السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة دلتا انفو. اليوم ان شاء الله غنشوفوا البارتي 3 لي بوكل طون كو، بوكل بور اي بوكل ريبيتي. قبل ما نبداو البوكل بور، اول حاجه خصنا نعرفوا شنو معنى البوكل. البوكل permet de répéter un traitement un certain nombre de fois. غنحاولوا نديروا واحد ليكزامبل باش نفهموا اكثر الدور ديال لي بوكل. غناخذوا ليكزامبل ديال كاتبه خدامه في واحد المؤسسه، طلبوا منها انها تدخل 20 ستاجير في البروغرام. في الحاله العاديه ديال الالغوريثم غنكتبوا écrire entrée stagiaire numéro 1. يعني من بعد ما نكتبوا الغوريثم ونديكلاريو لي فاريابل غنديروا لير S1 écrire entrée stagiaire numéro 2 lire S2. يعني هاد écrire و lire خصني نديرها 20 مره. علاش؟ لاننا عطاونا 20 ستاجير. في هاد الحاله حتى لي فاريابل غنديكلاريو 20 فاريابل S1 S2، يعني 20 فاريابل. بزاف اننا ندخلو 20 فاريابل ونكتبو écrire لير 20 مره. نتصوروا مثلا عندنا 1000 ستاجير، يعني صعيب ما ندخلو 1000 ستاجير وصعيب ما نكتبو écrire لير 1000 مره وعاد نزيدو لي فاريابل نديكلاريو 1000 فاريابل، يعني صعيب. هادشي علاش كتجي البوكل الدور ديال لي بوكل. هنا كيجي الدور ديال لي بوكل كنعطيوها منين غتبدا ومنين غادي تسالي. في هذا المثال عندنا 20 ستاجير، غنقولوا لها تبدا بستاجير رقم 1 حتى لاخر ستاجير رقم 20. اذا هذا هو الدور ديال لي بوكل، انها كتعاود تريتمون بزاف ديال المرات. غنبداو بالبوكل بور. syntaxe pour compteur de valeur début à valeur fin faire les instructions fin pour. غنخدموا واحد ليكزارسيس باش نفهموا اكثر هاد البوكل بور. بالنسبه لليكزامبل غندخلو 20 ستاجير وكل ستاجير غندخلو له 2 نوت، ومن بعد غنحسبوا لا موين. كما قلت لكم من قبل دائما كنحاولوا نحطوا سينتاكس ديال الالغوريثم والبوكل اللي غنستعملو. غنبداو بلونطيت الغوريثم. لو نون ديال الالغوريثم غندير كالكول لا موين. بالنسبه لي فاريابل عندنا جوج ديال لي فاريابل اللي هما نوت 1 نوت 2، وعندنا لا فاريابل موين وعندنا الفاريابل ستاجير لو نون ستاجير. دونك غنكتب فاريابل نوت 1 فيرغول نوت 2 فيرغول موين دو بوين. غنعطي لو تيب ريال، وعندنا الفاريابل التاليه اللي هي نو chaîne de caractères. غندوزو لو كور اللي كيبدا بالديبي وكيسالي بالفان. دونك غندي ديبي فان. قلنا المطلوب من التمرين ان لي زوتيليزاتور يدخل 20 ستاجير وكل ستاجير يدخلو جوج ديال لي نوت ومن بعد يحسب لا موين. غنستعملو بوكل بور. غنكتبو بور كونتور اللي هو الاي. هاد الاي الدور ديالها هو كنحسبو 2 لا فالور ديبي، يعني غيبدا من ستاجير رقم 1
stagiaire valeur fin يعني آخر stagiaire اللي هو stagiaire رقم 20. faire غندوزو دابا لهاد الانستركسيون يعني غندخل لو نون ديال ستاجير وندخل جوج ديال لي نوت، لا نوت الاولى ولا نوت الثانيه. غنبدا بلو نون écrire entrer le nom stagiaire lire non. غندخلو deux notes écrire entrer la note 1 lire note 1 écrire entrer la note 2 lire note 2. من بعد ما دخلنا لو نون و دو نوت غنحسبو لا موين égal note 1 زائد note 2 قسمة على 2. علاش؟ لأن دخلنا دو نوت. من بعد ما دخلنا لو نون ولا نوت 1 ولا نوت 2 حسبنا لا موين غنكتبو fin pour. من بعد غنكتبو écrire la moyenne et deux points virgule moyenne. fin كما درنا من قبل. الدور ديال لي بوكل ان هاد لو ميساج ديال اونطري لو نون ستاجير اونطري لا نوت 1 اونطري لا نوت 2 يعني كتعاود 20 مره. يعني شنو كدير البوكل؟ كدير بور اي ايغال 1 ا 20 اونطري لو نون ستاجير مثلا غنطابيو عالي اونطري لا نوت ديال عالي مثلا غنحطو هنا 14 اونطري لا نوت 2 مثلا غنحطو 12. غيقولنا غيمشي يحسب لا موين يعني غيدير 14 زائد 12 قسمها على جوج غتعطيه 13. يقول لا موين اي 13. غندوزو عاوتاني هاد اي ايغال 1 غتغومبلاصا ب2. عاوتاني غادي اونطري لو نون ستاجير مثلا غنعطيو ناديه اونطري لا نوت 1 نعطيوها مثلا 16 اونطري لا نوت 2 مثلا نعطيوها 18. كدير الكالكول 18 زائد 16 غيقول لا موين اي 17. عاوتاني غتغومبلاصا هاد الان اللي في الاول كانت 1 مره الثانيه كانت 2 دابا غتولي 3. لا ميم شوز حتى نساليو هاد 20 ستاجير. هذا هو الدور ديال لي بوكل. كتعاود هاد لو ميساج كيتعاود 20 مره. عوض ما نبقاو نكتبوا هاد لا بارتي هادي 20 مره لا كنكتبوها مره واحده وكندخلوها في قلب البوكل بور وكنعطيو البوكل البدايه يعني نقطه البدايه ونقطه النهايه. يعني كتبدا من 1 وكتسالي في 20 يعني بحكم عطاونا 20 ستاجير. من بعد ما كنكتبوا البروغرام كان اكزيكوتي كيتافيشا اونطري لو نون ستاجير مثلا عالمي اونطري لا نوت 1 12 اونطري لا نوت 2 15 تافيشا لا موين 13.5. اونطري لو نون ستاجير نيميرو 2 مثلا الزهري اونطري لا نوت 1 مثلا 8 اونطري لا نوت 2 4 la moyenne est 6. Entrez le nom stagiaire numéro 3. مثلا بقالي entrez la note 1 نعطيو مثلا 19. entrez la note 2 مثلا 13. يتافيشا لو ميساج
لا موين اي 16. هاد العمليه كتعاود 20 مره. علاش؟ لان عطينا في البوكل يبدا من ستاجير نيميرو 1 حتى لاخر ستاجير اللي هو نيميرو 20. اذا الدور ديال البوكل هو انه كيسهل علينا الكتابه ديال البروغرام. يعني ما كنكتبوش هاد الباراغراف اللي فيها اونطري لو نون ستاجير، اونطري لا نوت 1، اونطري لا نوت 2 وكالكول لا موين. يعني هاد الباراغراف ما كنكتبوهاش 20 مره، كنحاولوا ندخلوها في قلب البوكل. يعني بور كنكتبوا البروغرام ديالنا وكنساليو فان بور. هاد العمليه كتعاود 20 مره بدون ما نكتبوا هاد لو ميساج 20 خطره، كنكتبوه مره واحده. بحال يعني هاد البوكل يعني هي بحال واحد الدائره فيها نقطه البدايه ونقطه النهايه. يعني كنبدا بالستاجير الاول، يعني هاد الدائره الصغيره، كندوز للستاجير الثاني، كندوز للستاجير الثالث، كندوز للستاجير الرابع الخامس حتى لاخر ستاجير. من بعد كيتافيشا البروغرام ديالنا بهاد الطريقه اللي درنا في ليكزيكوسيون. اذا اخواني الكرام كنتمنى هذا الفيديو يكون يفيدكم. ان شاء الله غنشوفوا في الفيديو القادم بحول الله بوكل طونكو.